هنا وسط كاين واحد الكريم هكا، نلصقو القب ديالنا. ردوا معايا البال على القب اللي نلصقو. هذا هو الوجه. ردوا معايا البال، نحاول نحط بهذه الطريقة هذه. غادي نشوف واش جاي في وسط ولا لا. الوسط جا هو هذاك الوسط، هي هادي. كنخدم دوكا عادي باش نفيني المسائل ديالي على حقهم وطريقهم، وشوفوا كتعطي النتيجه. تبعتوا هاد الخطوات هادو غتخدموا جلابه، سوا في الدار سوا في محل، سوا مبتدئ سوا غير مبتدئ، غادي يخدم جلابه بطرق بسيطه. انا كنحاول نسهل عليكم معلومة كما كيقولوا اللي بغى يخدم. كلشي واضح مزيان. هنا سنتيم ما نفوتهاش، سنتيم ما نفوتهاش. ثم غادي بهذه الطريقة هذه هنا، كنشد بهذه الطريقة هذه وكنخدم وكنقلب، كنشوف واش الوسط ديالي غادي مزيان ولا لا. بالنسبة لهذا ما نخليش طالع على الجهه، نحاول نهبطو بهذه الطريقة هذه. والكران ضروري هنا، هاد الجوي هادو كنحاولوا كرينهم مزيان، حيت علاش كيكون عليهم الضغط. هنا الوسط وصل ولا ما وصلش؟ وصل. هنا الكران ضروري منه. هذه هي الخدمة اللي كنخدموا بها حنايا وتعلمنا عليها. كنبغي نخدموا حاجة تكون متقونه ونقيه. نفس الطريقة كتجيو بجوجهم في واحد الجهة، نحاول ما نفرقهمش. بالنسبة لي انا هنايا كنحاول باش انني تكون خدمة ديما مطونديه هنايا، باش ما يكونش داك المشكل ديال خدم واحد المدة وتجيب لك السيدة تقول لك راه فيها défaut. نفس الطريقة ها اش بان لكم؟ حاولت نتم غادي معكم شوية نوصل المعلومة على حقها وطريقها. ها القب ركبناه نفينوه معكم. ها كا ولا ماكا نفينيو هادشي كله وردوا معايا البال. هنا دوزت المسائل ديال مزيانين. غادي ندوز couture هنايا، هنا ندوز couture، نحاول تكون فينيه ما تبانش ليا ال défaut كاع. كما قلت لكم جلابه معلومات 100%، جلابه تقليدية صيفية. نقبل سق، نرجع كل حاجة بلاصتها. داك السنتيم اللي خليتها هو غادي يبان دروكا. علاش درنا داك السنتيم؟ باش ندوز الودينه، خليتها هي من العمارة. هذه هي الطريقة باش كنلصقوا القب الا ما فيهش الودينات، يعني من الثوب كنديروا ودينات من العمارة. هنا جينا بهذه الطريقة هذه، اش بان لكم؟ هكا ولا ماكا؟ نفس الطريقة بنديرها هنا. كلشي باين لكم. الحاجة ما فهمتوهاش عطيوني التعليق، جزاكم بخير. التعليق حاجة ما فهمتوهاش، هذاك وسيلة الوصل بيني وبينكم. بارطاجيو هذه المعلومة الله يجزيكم بخير باش تعمل فائدة والمعلومه ما تبقاش عند واحد. هنا قبيب لصق ناضي درتو معايا البال. المرحلة النهائية ديال القب هي هذه. جينا القب ناضي، وديما نشد بهاد الطريقة هادي باش ما يعطينيش داك البومبي هنايا، باش تجيني خديمه مفينيه. قولوا لي كيف جاتكم خديمه، واش مفينيه وسهلة او لا صعيبة؟ عجبكم شي حاجة ان شاء الله راه بيكونوا فيديوهات اخرين. عطيونا الاراء ديالكم اشنو هما اللي بغيتو ان شاء الله نديروا عليه فيديوهات، نديروا عليه فيديوهات باذن الله. المهم من هادشي كله بغيناكم نتوما تستافدوا، والله يجزيكم بخير. بحال هاد المعلومات ما يبقاوش عندكم باش تعمل فائدة على الناس كاملهم. هنا. الجلابه ها هي، ركب العقيدات ديالها كون على حقهم وطريقهم، والمسائل على حقها وطريقها. الكميمات هي واحد المعلومة ثاني فيدوها ان شاء الله تستافدوا منها. بالنسبة للكساوي كاع بصفة عامة، اش كندير؟ كنسورجي واحد الجهة، كنسورجي لقدام والتركيز، وكنخلي هاد الجهة هادي. علاش كنخليها؟ حتى كنسالي وكندوز السورجي مرة واحدة بلا ما نضيع السورجي. وهي المعلومة وصلت، نعطيكم اخر ما يدور، بقاو معايا شوية ان شاء الله. اخر معلومة في هذا الفيديو، ديما كندير الوسط ديال الكم، الوسط كندير الوسط ديالو، ملي كنفصل كندير الوسط. والطريقة باش نخدم بهذه الطريقة هذه باش ما يجيني واحد بعيد واحد، يعني ما يجيونيش مكمشين. بهذه الطريقة هذه كنشد هذا وكنحاول نحط هذا فوق منه هنا بهذه الطريقة هذه، وسنتيم ضروري منه. هذه المعلومة الاخيرة في هذه الجلابه ديالنا ان شاء الله تعالى، وباذن الله تعالى كما قلت لكم كاين ما يدار. وردوا معايا البال باش يجيو هادو مقادين هكا، يعني هكا هابطة لهاد الجهة حتى هادي تجي هابطة، باش ملي كتصلح كتجي مفينيه. كنشوفوا الوسط ديالنا، الوسط هو هذا هنا، الكران ضروري منه هنا. قولوا لي الله يجزيكم بخير اشنو استفدتوا كمبتدئين. اي مبتدئ بغى يستافد يدخل لهذا الفيديو ويدخل لهذه القناة هذه، راه كون على يقين بيخرج بنتيجة. هنا الكم ديالنا ما فيه حتى شي défaut، ناضي، ما كاين لا كماش لا والو. وان شاء الله تعالى غادي نعطيكم دروس اخرى في صاله خياطة ومعلومات على الماكينة ان شاء الله. ولكن هاد الايامات ديال الصيف غادي يكونوا كسيوات صيفيين، المعلومات ديالهم خفاف ظراف وفيهم الفلوس وكاين ما يدار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.